حمل معه كانون الأول خير الثلوج والأمطار دفعة واحدة فالعاصفة الهوجاء التي هبت لاثنتين عشرة ساعة فقط كانت كفيلة بإغراق البلاد عامة وتكليل الجبال بالرداء الأبيض أمطار غزيرة ترافقت مع رياح هوجاء وتساقط للبرد كل ذلك كان كفيلا بأن تغمر السيول بعض المناطق في البقاع وأن تتساقط الثلوج على المرتفعة اعتبار من 1500 متر ما اضطر سالكي طرق الجبلية العالية ومن بينها ترشيش زحلة إلى استخدام السلاسل المعدنية وإذا كانت الثلوج الخفيفة احتجزت في جرد فنيدق في عكار باصا لنقل الركاب قبل أن تعمل الأجهزة المختصة على فتح الطريق فإن المطر الغزير والسيلة الجارف تسبب بانهيار حائط دعم على طريق دير القمر كفرحيم وآخر بين بلدتين الفوارة ووادي الست في الشوف أيضا مرفأ صور التجاري ومرفأ الصيادين أقفلهما الموجو العالي الذي بلغ ارتفاعه أكثر من أربعة أمتار وشلعت الرياح بعض اللوحات الإعلانية أما المستنقعات المشكلة بفعل المطر الغزير والحفريات فحاصرت أحد الأحياء الشعبية شرق المدينة ترجمة نانسي قنقر